اي وقفتني انت يا تسعيناي يا حقير، وقفتني انت ليه؟ هسي بتكتب لك في جواب ماذا لو عادت معتذرة، صح؟ بتدخل بروفايلها كل يوم وبتطمن، صح؟ لسه بتدخل متاجر الهدايا وتعيش اللحظة دبدوب احمر، ولسه عليك الله قبل ما تنومي رسلي لي، واول ما تصحي طمنيني عليك. انت لسه في الحتة دي؟ لسه كمان بتلعب بوبجي، صح؟ ولسه شايف روحك انا لما اكبر حابقى دكتور لسه انت في الحتة دي، صح؟ لسه يعني لا حرب لا كورونا لا الثورة لا اي شيء غير فيك انت يا اخي. يا اخي انت يعني يا اخي نفسي اقول لك يا اخي انت 200 حتكبر يا اخي، لا انت كبير يا اخي، يا اخي انت كبير يا اخي. توته توته يا اخي بقت ام توته توته يا اخي.